من نظرة طبيب ومريض في مرحلة من حياته. الطب النفسي بين المنقول والمعقول. تعالوا مع بعض نتكلم شوية في الطب النفسي بعد الفاصل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أهلا بكم يا إخوانا. يا إخوانا، مبدئيا كده لو هنيجي نتكلم للطب النفسي، فأنا يعني لي اعتراض على التسمية بتاعته بكل بساطة، وعشان الناس كلها تبقى فهماني. يعني أنت النهاردة لما تيجي تقول ده طبيب كبد، فيعني بيبقى أنت شايف أدي الكبد والإنزيمات بتاعته لعبت، طلعت، نزلت، ولا حصل له مثلا الوظائف بتاعته تعبت، فبيبان أعراض. فبالتالي إيه؟ طبعا بيتدخل الطبيب ويدي علاجات تعدل إيه الكبد. طبيب صدرية بيشوف الرئة، بيعمل اختبارات التنفس، بيعمل أشعة بتاع، فأنت شايف قدامه، بيشوف قدامه أنت والمريض بيشوفوا الرئة، وبيتعامل مع التحاليل والعلاج المناسب. إنما أنت لما تيجي للطب النفسي ده مثلا، يعني أنت كده تبص فيه كده في التسمية بتاعته، يقول لك ده اسمه سايكتريست، تمام؟ أو سايكتري بالإنجليزي، أو بسكياتري بالتركي. واللي هي مقطع من يعني كلمة من مقطعين. الكلمة المقطع الأول هو سيكو، والكلمة الثانية إيست. فإيست سيكو دي اللي هي تعني الروح، وإيست هي التي تعني يعني اللي هو الدكتور. فيعني بكل بساطة بيقول لك أنا الراجل بتاع دكتور الروح. دكتور إيه؟ دكتور الروح. طبعا التسمية دي مخالفة للمنقول والمعقول بكل وضوح. يعني النهارده انت زي ما قلت لك يعني من شويه، المعقول هو انك انت الدكتور اللي انت بيعالج قسم معين، اللي هو دكتور الكبد او كده، بيكون بيتعامل مع شيء ملموس قدامه، وبيشوف يعني الحاجات بتاعته، وبيشوف ال الانزيمات، وبيشوف يعني بارامترس او معايير وحاجات بتظهر في الدم وحاجات زي كده، وعلى اساسها بيحكم به. انما لا، الطب النفسي هنا بيقول لك ده انا طبيب الروح، ما شايفش الروح بتاعتك، وممكن ما يشوفش، في الغالب كمان ما بيشوفش تحاليل ولا انزيمات ولا مثلا هرمونات معينة بتزيد وتنقص في الدم زي بقية اي تخصص تاني، تخصص باطني، تخصص حتى في الجلدية، اي تخصص تاني. فلذلك يقول لك انا طبيب الروح. ولكن أنا من وجهة نظري التسمية الصحيحة هو يعني طبيب أمراض عقلية، وليس طبيب الروح. لأن الله عز وجل يقول ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. فالله تعالى يريد أن يخبرنا إنك يعني أنتم لا تدرون ماهية أنفسكم، فضلا على أن تتطرقوا إلى ماهية روح الله التي هي نحن منها، في قوله تعالى فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. أي أن أرواحنا هي يعني كرامة، وهي يعني رحمة من روح الله. آه، يعني بدون التطرق كثيرا في هذه النقطة، إلا أن التسمية يعني نحن لا نعلم روح أنفسنا فأنفسنا عشان أنت تقول لي يا دكتور أنا دكتور روحاني. الروحانية ممكن أنت الإنسان يعني يتعامل معها وفقا لمعايير أخرى وأساليب أخرى تقتضي التعامل بأشياء تزيدها مثل الإيمان، وأشياء يعني تجعلها نفس وروح خبيثة مثل يعني الابتعاد عن طريق الهدى. طيب مش عاوز أدخل كتير في المعاني النقلية،
وخلينا نتكلم شوية في الطب النفسي ونقول هو إيه يعني the disorder of functionality of the brain، يعني مشكلة العمل الوظيفي للدماغ. لأن بكل بساطة أمراض لما تيجي أنت تبص للدماغ ده كده هتتلاقى عبارة عن إيه الأمراض اللي بتيجي فيه. الأمراض اللي بتيجي فيها يا إخوة، يعني أنا هقول لك الطب النفسي ده سهل جدا، ويعني أنت ممكن تفهمه بكل بساطة بالكلام اللي هقوله لك ده. أمراض الدماغ، يعني أشهر حاجة ممكن يعني الدماغ يعني يا إما بيشتغل زيادة عن اللزوم، يا إما الدماغ دي يعني في حالة اكتئاب، وفي حالة إنها إيه إنها ما بتشتغلش كويس. يعني إيه برضو مش فاهم؟ يعني لو يعني اشتغلت زيادة عن اللزوم جدا جدا جدا، فبالتالي يصل بالإنسان إلى تصرفات فوق الطبيعية. يعني قد تؤدي إلى تشتت العلاقات الاجتماعية، وتوتر، وتؤدي إلى يعني أفكار غريبة بسبب النشاط الزايد للمخ. وإذا قل نشاط المخ بشكل كبير قوي، فهنا يجد الإنسان صعوبة في استيعاب المعلومات، ويجد صعوبة في نوم صحي، ينام كتير أو ممكن ينام قليل، ويقل المجهود الحركي عنده، وبالتالي يزداد وزنه، أو يؤثر على مراكز الشهية فيأكل كتير أو يأكل قليل بسبب قلق مزمن أو إحساس بتعب مستمر. كلها أعراض يعني تتعرض وتتعلق بنشاط وكيفية الفانكشناليتي، أو يعني الوظيفية بتاعة الدماغ. ولعل أشهر يعني الأمراض اللي احنا عارفينها، يعني أمراض ممكن اللي هو مرض الاكتئاب. مرض الاكتئاب كلنا عارفينها، إنه الواحد يعني بيبقى مش في المود، وبيبقى يعني الإنسان يعني مرض المود بتاعه مش فيه، يعني يبقى علاقاته بالناس تنقطع وتتوتر. نفس القصة برضو لو الدماغ اشتغلت بأكتر من اللزوم، في مثلا أمراض زي ثنائي القطب. الفكرة هنا هو إن كيفية العلاج في الموضوع ده هو أننا نهدف إلى إعادة كيمياء المخ وإزالة تلك الأعراض، والتي هي من أهم أسبابها الوقوف على السبب الذي أدى إلى تلك الأعراض. يعني أنت لما تيجي تفكر كده، طيب ليه المخ يشتغل بزيادة عن اللزوم، وليه يشتغل ما يشتغلش قوي، يعني شغال أقل من الطبيعي؟ أكيد في حاجة. طيب أنت يعني بكل بساطة عشان تفهم الموضوع ده، أنت افتح أي دواء نفسي، هتتلاقى الميكانيزم مكتوب، أو هتتلاقى الطريقة اللي هو شغال فيه. فهتتلاقى مثلا بعض الأدوية هيقول لك ده دواء بيقلل النواقل العصبية الاستثارية، ودواء تاني بيقول لك أنا بزود النواقل العصبية الاستثارية. مش فاهمين حاجة برضو، يعني نواقل عصبية. معروف لدى الأطباء ومدرسين الأحياء وأي طالب هو إن الأعصاب في التواصل ما بينها بترسل إشارات كيميائية عبر نواقل كيميائية. يعني ناقل كيميائي بيفرز من مكان ويروح يسمع في مكان تاني، وبكده تنتقل الإشارة. فالنواقل الكيميائية دي الكمية بتاعتها والكثافة بتاعتها كلما زادت، كلما يعني حصل إيه استثارة لوظائف المخ، وكلما قلت كلما يعني حصل ضعف في يعني استثارة الدماغ، وبالتالي يدخل في أمراض تانية زي أمراض مثلا زي الاكتئاب وكده يعني. طيب الفكرة فين؟ الفكرة إذا إحنا عرفنا السبب، فإحنا عاوزين نعمل إيه؟ إحنا عاوزين نعمل عملية تنظيم لتلك المستويات في المخ. طيب
انا عاوز اقول ايه؟ عاوز اقول ان هربط لك دلوقتي ان اصلا حتى الان احنا مش عارفين السبب الاساسي من هو اختلاف الاتزان. الانسان بيبقى ربنا خالقه يعني مرة واحدة كده ينتكس ويحصل له مشاكل وكده. طب ما هو كان كويس، ايه اللي خلى النواقل العصبية وايه اللي خلى الحاجات دي تختلف تركيزاتها ويعمل له المشاكل الذهانية ومشاكل الاكتئاب والحاجات دي؟ ده حاجة محتاجة تفكير صحيح، يعني محتاج نفكر. يعني انسان ماشي في حياته، يعني انا هقول لك حاجه، انت انسان يعني ما بتاكلش سكر وما بتاكلش دهون ومحافظ على نفسك وبتلعب رياضه، ليه يجي لك سمنه وليه كده وليه كده وليه كده؟ ممكن يبقى فيه اسباب جينيه وممكن يبقى فيه طبعا اسباب حياتيه وكده. فاكيد يعني لا شك الامراض العقليه فيها جزء كبير قوي من الاسباب اللي هي ممكن تكون متعلقه باسباب جينيه واسباب اهم حاجه لنا موضوع الحلقه دي، واللي هو الجانب النقلي هيكون اللي هو ايه؟ الاسباب الانفيرومنتال فاكتورز او الاسباب البيئيه. وباثباتات علميه انا هقول لك الكلام ده، يعني مش فتي ولا حاجه. يعني على سبيل المثال مرض زي ما قلت لك الاكتئاب بيقل فيه النشاط بتاع المخ، فبالتالي بسبب ان النواقل العصبيه قلت، فانا بديله علاج تري سايكليك انتي ديبريسنت او سيروتونين ري ابتاك انهبيتور، يعني مضادات السيروتونين، ادويه كده تعمل على ايه؟ تعمل على عمليه يعني زياده النواقل العصبيه، وبالتالي الانسان يرجع للمود وكده. طيب خليني اتقدم شويه واقول لك السبب الحقيقي واللي هو يعني خلينا نقول بنسبة كبيرة للأمراض العقلية، وفائدة إن الإنسان كيف ما يمرش في حياته بمرض عقلي. طبعا آه، وجدوا العلماء في الدراسات وكده إن الإنسان يعني لما كان ياخد العلاجات اللي هي تحسن له يعني الوظائف العقلية وتخليه يرجع تاني زي ما كان، وتخليه يبعد عن الذهان والتشتت الفكري والانغلاق النفسي والانغلاق العقلي، وإن هو يعني ترجعه لحالته الطبيعية. وجدوا إن الإنسان ده يعني يبتدي يفكر بطريقة مختلفة خالص. وجدوا إن الإنسان ده يبتدي يفكر ب evidence based يعني opinion، أو يعني بيتكلم بآراء مبنية على أدلة. وجدوا ان الانسان ده بيتكلم بالمنطق. وده لو تفتكروا اللي هو يعني مرض نفسي كنت كلمتكم فيه قبل كده، مرض زي الشيزوفرينيا، هو انفصال الواقع عن الحقيقة، ان يبقى ما فيش منطق او ما يبقاش فيه حقيقة، ففعلا الدماغ بتفوت يعني. فكذلك نفس القصة يعني، فوجدوا ان الانسان لما بيتعالج وياخد الحاجات دي، وجدوا ان بيكون ايه؟ بيكون في عملية آه، تقييم ماتيريال شويه، وبيبقى الايفيدنس يعني شغال، بيتكلم بادله وبيتكلم بشيء من المنطقيه. مش كده بس، وجدوا ان هذا الشخص يكثر من القراءه، لان خلاص دماغه دلوقتي فاقت، يعني دلوقتي ما بقاش، يعني بقت الحياه حلوه، بقت يعني تفكيره دلوقتي اصبح ان هو يعني فاهم معنى الحياه، وعلاقاته بالناس متحسنة، وبيقيم الحاجة بدليل، ولما يشوف الدليل ويشوف النتيجة يعرف كويس خالص يعني إن هو ماشي صح. فده يزود السيلفي اللي هو يقول عليه يعني الثقة عنده بالنفس، وده يدفعه أكتر لإن هو يعمل إيه؟ إن هو يعني يكتشف الحقيقة من وجوده، وبالتالي يزود عنده المبدأ اللي هو ايه؟ النتيجة اللي هو بتاع ايه؟ الروح. الروح اللي هو الإيمان، لأنه هو اكتشف دماغه اشتغلت صح. خلي بالك النقطة دي أهم نقطة، يعني دماغه ابتدت تشتغل صح، فابتدى يفكر تفكير منطقي، فابتدى إنه هو
يزداد المعاني الروحية التي يعني اللي هي الغاية الوجودية بتاعته في الحياة، بيفهمها ويبتدي يبحث ويبتدي إيه يفهمه كده. ده بعد إيه؟ بعد ما يمر بالدروب، وبعد ما هو ياخد العلاج، وبعد ما هو إيه يعني يبتدي يفكر تفكير منطقي وكده. لذلك أنت تستفيد من هنا حاجات كتير. تستفيد أهم حاجة من مواضيع الحلقة بتاعتنا إن هو عدم الاتزان في النواقل العصبية. من ضمن أسبابه هو قلة وعيه في تقييم الأشياء المنطقية، وبالتالي هو أدى ذلك إلى خلل في التفكير عنده، مما أدى إلى أمور يعني كيمياء المخ اتغيرت وحاجات زي كده. آه، ويقودنا ذلك أيضا إلى أهمية الأسباب الحياتية اللي هي ممكن تؤثر على الإنسان، وتجعل إن هو آه، تغير من كيمياء المخ. وزي ما قلت لك من شوية، أهمها هو يعني بعده عن الغاية الوجودية، وانشغاله بحالة من الاسترس والتوتر والقلق الشديد، لأنه لا يتكل على الله. والتوتر والقلق الشديد هي أمراض نفسية تمهد لخلل في النواقل العصبية ونشاط الدماغ، وتؤثر بشكل سلبي على الدماغ، على عمل الدماغ، وتؤدي إلى أمراض نفسية. من واقع تجربة أنا مريت في حياتي يعني بمشكلة. جيت من مصر ودراسة صعبة، وبسبب اختلاف اللغة وبسبب أسباب كثيرة، ما فيش اجتماعيات، ما فيش حد عارفها، اللغة ما كانتش موجودة بتاع. فتأثر الإنسان بأسباب حياتية. حاول على قد ما يقدر إن هو يعني يقاوم وكده، حالة من الاسترس، حالة من التوتر خلته ينزل في دروب. آه، فيعني ينبغي على الإنسان إن هو يعني ياخد دعم من أهله في تلك المرحلة، حتى لا يؤدي به الطريق إلى إيه أمراض يعني يشتكي منها بعدين. طبعا يا إخوة، يعني خلاصة الفكرة هو إن الدكتور طبعا بعد ما يعالج المريض ده ويقول له، المريض طبعا يبتدي يفكر تفكير منطقي، ويبتدي يذكر ربنا، ويبتدي يعني بسبب إن هو فهم الغاية من وجوده، وبسبب إن هو شغل دماغه زي ما أنا قلت لك إن هو بيشغل المنطق عنده، ويبتدي يبحث ويصلي وكده. فبيقول لك ده خلاص، ده هو كده انتقل من يعني مود stability to spiritual mood، يعني spiritual life. وده تغير إيجابي. وعشان كده الطبيب النفسي يقول لك أنا طبيب روحي. ولكن الطبيب الروحي هو مش طبيب روحي. هو الطبيب الروحي الصح هو الشخص الذي يساعد ذلك الشخص الذي تعافى من مرضه في عملية البحث، واللي هو واجب أطباء القلوب وأطباء الأرواح، أهل يعني القرآن الكريم، وأهل يعني الدين، المواعظ الحسنة والتذكير بالله. دول واجبهم بعد الطبيب النفسي. يعني الطبيب النفسي مهد الطريق للتفكير المنطقي، ودول يجوا المفروض يكملوا الطريق. فهي عملية يعني مش انفصال، مش علمنة للحياة البشرية، ولكن هي عملية اندماج. فلا مفر للروح عن الجسد، عن العقل. الإنسان زي ما قال الراجل اللي يعني اخترع يعني أهم حاجة غيرت البشرية كلها. عارف يعني إيه غيرت البشرية؟ يعني البشرية قبل الراجل ده حاجة، ودلوقتي حاجة تاني خالص. الراجل اللي هو كان واخد الهيد رول، أو الدور الرئيسي في صناعة أهم اختراع على وجه الأرض حاليا، وهو البروسيسور، أو المعالج اللي أنت شايف مني دلوقتي بالكمبيوتر، أو بإيه، أو بالتليفون.
الراجل ده بيقول لك أنا عشت طول حياتي ماتيرياليزم، يعني أنا عشت طول حياتي راجل مادي، لا أعترف بحاجة اسمها روح، وبقول يعني الإنسان عبارة عن جسم ومخ. المخ مايسترو بيدي إيه؟ بيدي الأوامر للجسم علشان يتحكم في الوظائف بتاعته. ودرسوا لنا في الأحياء زمان أستاذ محمد توفيق الله يبارك له، قال لك يعني عندنا غدة اسمها الغدة النخامية، يقول لك غدة المايسترو هي المتحكمة بهرموناتها في جميع أو في أغلب وظائف الجسم. إلا إن طبعا الراجل ده بيقول لك يعني لما تقدم بالعمر وبحث أكتر أكتر أكتر، قال لك لا، ده هو الإنسان مستحيل يكون يعني هو عبارة عن آه، جسد كده فيه اللي هو الرئة والقلب وكده بس وعقل يعني اللي هو الدماغ. لا، الإنسان في حاجة ثالثة، واللي هي يعني إحنا حتى الآن يعني آه، هو أنت، هو بيقول يعني الحاجة الثالثة دي هي الروح، وبيقول هو اللي هو أنت اللي هو what we are what we are و our bodies the our brain، بيقول الثلاث حاجات دول. ولكن what we are لم يستطيع توضيحها بكل بساطة، لأن ذلك العالم على الرغم ما وصل إليه من علم إلى حتى الآن عايش هو، إلا إن هو يعني بيقول لك أنا مش عارف what we are، يعني لم يضع لها أتشكلمة بالتركي أو عملية يعني آه، إيضاح ل what we are، لأن نحن زي ما أنا قلت لك هو معجزة في القرآن الكريم يثبتها ذلك العالم. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا يا أيها العالم الذي صنعت الثورة البشرية. فيعني سبحان الله يا إخوة، نحن أعجز من أن نعلم ماهية أرواحنا، فضلا على أن نعلم ماهية الله عز وجل. وفي هذا احتقار لأنفسنا حتى لا نتعرض لعظمة الله. يعني تخيل لما يجي واحد يقول لك أنا دكتور أستاذ بروفيسور وبتاع، وطبعا يجي له طفل ويقول له أنا أعرف أكتر منك، يقول له طب اديني أنت كلية الطب كم سنة؟ يروح ما يعرفش يجاوب، ما يعرفش الكلية اللي هو المفروض يعني دارس فيها الطفل الصغير ده اللي هو مثلا لسه مخلص كلية ولا بتاع. يعني ما عرفش المبادئ الأساسية، إحنا ما عارفينش المبادئ الأساسية، إحنا مين؟ وجايين نتكلم في الذات العليا، وجايين نقول الله ليه بيعمل كذا، وليه بيخلي ناس تموت وناس تحيا، ويا ريت خدني أنا وما خدنيش أنا، وليه ربنا خلاني أنا فقير وليه ده خلاه غني. كلها معاني يعني معاني صعبة، أو كلها كلمات صعبة لازم الإنسان يحذر منها يا إخوة. لأن يعني أنت أجهل، ولا يستطيع أن يقارن علمك بعلم الله، يعني لا يوجد وجه مقارنة. طيب، خلاصة الموضوع هو إن الطبيب النفسي هو طبيب ليس نفسي، ولكن هو طبيب أمراض عقلية. هذه الأمراض العقلية عندما يتم التعامل معها وعندما يتم علاجها، يتجه الإنسان بعد ذلك إلى الجانب الروحي من نفسه، عن طريق إنه هو دماغه بتصفى، لأن خلاص دماغه بقت تشتغل صح بعد الراجل بتاع البسكياتري ده. بعد ما ظبط له دماغه تشتغل صح، فهو يبتدي إنه هو يبحث في رحلته مع الحياة وفي الإيمان وكده، فبالتالي تتحسن حالته الروحية. فيبقى هنا يعني عملية سرقة بتحصل، ويقول لك أنا طبيب روحي حسنت لك روحك وبتاع، في حين إن هو مش كده، في حين إنك أنت بس ظبطت له دماغه كيف تشتغل، وإن سبب بوظان دماغه هو كان سبب من أسباب بيئية وجينية كانت ناتجة عن توتر في الحياة، وعدم يعني التوكل على الله، وعدم يعني الإيمان بالله، والمعيشة في ستريس، والمعيشة في يعني ظروف أدت الإنسان إلى يعني حالة من الابتعاد عن الله عز وجل. لأن وجد العلماء بكل بساطة ان المديتيشن وان الموسيقى وان يعني اللي هي افضل ما تكون في القرآن الكريم وتغنوا بالقرآن. ويعني لقد أوتيت مزمارا من مزامير آل داود، كلها وأفضلها من تلك الموسيقى وتلك الأشياء موجودة في نغمات القرآن الكريم.
وجدوا أن الذي يسمع القرآن الكريم تأثير القرآن الكريم سماعه أفضل بكثير جدا من تأثير الأغاني على الصحة العقلية للإنسان. هذا وبالله التوفيق. كان معكم الدكتور عبد الرحمن أيمن من تركيا. لا تنسوا مشاركة المحتوى والاشتراك بالقناة، ولا تنسوني من صالح دعواتكم. وهذه وصيتي إليكم. السلام عليكم.